يمين يعني. هنا جاي من وراك مصطفى هنا من بدري. عامل ايه في الثانويه؟ فل الفل يا ابو المساتك. هتعمل ايه لما تخلص؟ لما نخلص كده مفيش شغل. طب والمدرسه ايه النظام؟ محدش بيروح. طب والدروس ايه النظام؟ بعلق بنات. طب واصحابك؟ تقصد الاخصام ولا الصحاب؟ طب واهلك؟ طالع عينهم والله. طب ايه الدنيا؟ الدنيا تمام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صديقي ايه الاخبار؟ عامل ايه؟ لو انت زي طارق اللي كان قاعد معايا من شويه وفي الثانويه عامه، فانت عندك مشكله كبيره في شويه حاجات لازم تمشي عليهم عشان تعرف تظبط نفسك في السنه دي من اولها كده، علشان لو فضلت انت عايش في التوهان اللي كان فيه طارق من شويه هنبوظ الدنيا. صلي على النبي. رقم 1، لازم تحدد الهدف بتاعك. فهنخلي اول كلامنا عن الهدف. هدفك في الثانويه العامه لازم يكون محدد، وما ينفعش تبني هدفك على اراء الاخرين. يعني ايه؟ يعني ما ينفعش انا من وانا صغير بيقولوا لي يا دكتور فانا دلوقتي عايز ابقى دكتور، او لو بيقولوا لي انا مهندس فينفع دلوقتي خلاص انا بقيت باشمهندس. قال لك لا، قال لك هدفك في الثانويه العامه لازم يكون ليه اسس. يعني ايه؟ لازم تكون عارف انت هتعمل ايه لما تخلص. يعني بمعنى اصح الكليه انت داخلها ديت هي عباره عن بتدرس فيها ايه، هتشتغل فيها ايه بعد كده، هل ليها سفر بعد كده ولا لا، وكل ما يخص الكليه من نظام الشغل فيها، من نظام العمل، لعدد الساعات، لكل ما يخصها. يعني مش مجرد ان انت عايز تخش الكليه علشان التايتل او علشان اللقب بتاعك بعد ما تخلص، علشان نفسيتك تبقى مرتاحه ويبقى عندك الرغبه ان انت تكمل طول السنه. طيب لو انت ربطت الهدف بتاعك بكل التفاصيل الصغيره ديت هيبقى عندك حاجه جميله جدا. ايه هي؟ اول حاجه انت هتكون مقتنع باللي انت عايز توصل له، فلما تصحى الصبح مش هتبقى قاعد قرفان انت رايح الدرس، او انت قاعد وراك مذاكره فانت بتكنسل عليها، او انت قاعد بتلعب بابجي مثلا زي طارق من شويه، فالموضوع بالنسبه لك اصبح فين؟ اصبح في اتجاه مختلف خالص، لانك هتكسل عن المذاكره وهتكسل عن اي حاجه وهتلجا او هتهرب لاي حاجه ممكن تريحك اكتر من المذاكره او اكتر من الهدف اصلا انت حاطه لنفسك. تاني حاجه النية وعلاقتك بأهلك وعلاقتك بربنا. علاقتك بأهلك هتفرق معاك كتير جدا لو انت في الثانوية العامة او بشكل عامة يعني، سواء في اولى او في ثانية او في ثالثة او في حياتك كلها. ليه؟ لانك برك لأهلك هيفرق معاك نفسيا ومع الاجواء العامة في البيت. ففي الحالة ديت النفسية بتاعتك مش هتكون مجرد ان انت واحد قرفان او واحد بيتنمر عليك او حد بيعاملك معامله مش كويسه، فانت نفسيتك مش هتكون مؤهله ان انت تذاكر او ان انت اصلا تفكر انت هتوصل لايه، او تفكر في كليه، او تفكر في المواد اللي وراك، او تفكر في اي حاجه متراكمه عليك. فبالتالي علاقتك باهلك هتفرق معاك جدا في دعمهم النفسي ليك واقتناعهم بالهدف اللي انت عايز توصل له، واقتناعهم كمان بشخصيتك وبشخصك ان انت انسان على قدر من المسؤوليه وقادر ان انت تساعدهم دلوقتي قبل النتيجه. فمش هيبقى فارق معاهم النتيجه على قد ما يبقى فارق معاهم حالتك النفسيه انت، فهيقدروا ان هم يساعدوك. علاقتك بربنا دي اهم حاجه في الحياه عموما، مش شرط علاقتك في ربنا في الثانويه العامه بس، ولكن علاقتك بربنا هتفرق معاك نفسيا وروحانيا بشكل دايم. فانت لازم تكون محافظ على الصلاه بتاعتك، ولازم برضو تكون عامل لنفسك ورد من القران نص صفحه او صفحه بتقراه كل يوم. ففي الحاله ديت انت الموضوع يبقى بالنسبه لك في راحه نفسيه مع الروحانيات العاليه اللي هتبقى عندك، مع الذكر. ممكن تربط ذكر لنفسك يوميا بالليل، تصلي على سيدنا النبي وتوحد الله وتستغفر ربنا 100 كل واحده بالليل قبل ما تنام. هتلاقي الموضوع بالنسبه لك ايه؟ الطف بكتير ونفسيتك اريح علشان تقدر تكمل السنه وانت عندك طاقه وروحانيه عاليه. تالت حاجه لازم تكون مخلي بالك منها الصحبه. يعني ايه يا حجازي؟ قال لك الصحبه بتاعتك على مدار السنه هتفرق معاك بشكل كبير عشان توصل للهدف بتاعك. طب ازاي ده؟ قال لك الصحبه ممكن تبقى مصاحب واحد، الصاحب ده هينفعك وهيساعدك للمذاكره، تساعدوا بعض. انا مثلا دي مش فاهمها هيفهمها لك، انا رايح للمدرس الفلاني فيقدر يساعدك يعرفك الصح من الغلط، لو شافك رايح في اتجاه غلط هو اللي يقدر يجيبك ويرجعك للاتجاه الصح. صاحبك بيبقى معاك معظم اليوم، طول اليوم بيبقى معاك، يعني اللي رايحين دروس او قاعدين بالليل او في حجز كوره او في اي مكان صاحبك معاك. لو صاحبك ده انسان مش كويس هيجرك لسكه مش كويسه وعمره ما يشجعك ان انت توصل لهدفك. دايما صاحب ناس هتقدر تشدك لفوق، ما تصاحبش حد هيجيبك الارض هيوقعك تحت. وقبل ما تدور على صاحب كويس لازم انت الاول تكون انسان كويس وتكون صاحب كويس
للناس كلها، علشان ربنا يكرمك بحد يسندك ويبقى معاك على مدار السنه وحياتك عموما. ولكن الموضوع ده مرتبط اول حاجه باختيارك للصاحب ده، تاني حاجه باختيارك للصفات اللي فيك، وبانك بتمنع عن شرك عن اي حد، او انت مش بتاذي اي حد وبتساعد الناس عشان ربنا يسخر لك اللي يساعدك واللي يقدر يكون في ظهرك لما انت تبقى محتاج مساعده، او ان حد يقدر ان هو يمنع عنك شر او اي حاجه، طبعا بقدره ربنا. فالصحبه هتفرق معاك جدا في الثانويه العامه، يا اما هتضيع وقتك وتضيعك، يا اما هتساعدك وهتشجعك وهتشجعوا بعض توصلوا اللي انتوا عايزينه انتوا الاثنين، او حتى لو تيم توصلوا كلكم اللي انتوا عايزينه. رابع حاجه معاك هتفرق معاك على مدار السنه ديت هي تنظيمك للوقت. اول حاجه لازم تحدد الوقت اللي انت بتكون مرتاح فيه في المذاكره. يعني ايه؟ يعني اول حاجه لو انت متعود انك تنام بالليل وتصحى بالنهار، فخلاص انت فتره التركيز بتاعتك بتكون بالنهار، فانت المذاكره بتاعتك هتكون في فتره اعلى التركيز اللي هي الصبح. طب انا واحد متعود انام بالنهار واصحى بالليل ومش عارف اعدل يومي، طب هل امشي ورا الناس بقى اقول لك ايه ده انت لازم تنام بالليل وتصحى بالنهار وابهدل الدنيا في يومي واضيع مني شهرين ثلاثه على ما اظبط اليوم؟ قال لك لا، لو انت متعود ان انت تذاكر بالليل افضل زي ما انت بتذاكر بالليل. يعني ايه؟ يعني انت متعود مثلا تقعد من الساعه 10 بالليل لحد الساعه 1 تذاكر وبعد كده بتنام، ما عنديش مشكله، اقعد من الساعه 10 لحد الساعه 1 وذاكر وخلص اللي وراك، طالما تركيزك بيكون كامل وطالما بيكون مش مشتت وما عندكش حاجه بتخليك ان انت ما تقدرش تركز، خلاص يبقى انت كده ماشي تمام. ذاكر بالليل او تذاكر بالنهار، بس اهم حاجه تكون عامل وقت مخصص للمذاكره. ولازم اول حاجه كمان تعدل اوقات نومك، يعني مش عايزك تنام 12 ساعه و13 ساعه، وبرده مش عايزك تنام 4 او 5 ساعات، عايزك تنام نوم صحي 8 ساعات كفايه جدا، هم ال8 في بدايه السنه. ما تمشيش ورا حد يقعد يقول لك ايه انت في ثانويه عامه لازم تنام 4 ساعات وتصحى باقي اليوم 20 ساعه، تذاكر 10 وتروح دروس 10، هنبهدل الدنيا كده. امال هنعمل ايه؟ هم مجرد ال8 ساعات في بدايه السنه، هتقلل ساعات النوم لما تكون محتاج وقت، لكن في بدايه السنه انت مش محتاج الوقت ده، فبالتالي انت عندك 8 ساعات في اليوم هتنامهم، ثم بعد كده باقي اليوم هتقسمه ما بين مذاكره ودروس، وما بين عندك وقت فراغ. لازم يكون عندك وقت فراغ تروح تلعب فيه كوره، تتفرج على التلفزيون، تعمل فيه اي حاجه، لكن لازم ترفه عن نفسك وما تضغطش نفسك من اول السنه، عشان لو ضغطتها من اول السنه تيجي في اخر السنه هتقع، ولو وقعت اخر السنه في اهم وقت مش هتعرف تكمل ومش هتعرف توصل لاي حاجه. فانت اهم حاجه بالنسبه لك تعمل ايه؟ بعد تظبيطك لنومك وبعد ما تظبط المواعيد بتاعت المذاكره، اخر حاجه لازم ان انت تكون قادر ان انت تسيطر على اليوم بشكل كامل، علشان ما يبقاش عندك مشكله بعد ترفيه الوقت. لازم ترفه عن نفسك علشان ما يبقاش عندك مشكله. خامس حاجه معانا هي اختيارك للمدرسين. علشان تختار مدرس كويس انت لازم تحط لنفسك بعض النقط اللي لازم تمشي عليها. اول حاجه المدرس ملم بالماده، وانا ما اعتقدش ان في مدرس هيشتغل غير لو ملم بالماده، ولكن اول حاجه يكون ملم بالماده بتاعتك بشكل كويس. تاني حاجه اساله يجاوبني، يعني لو رحت سالته سؤال مش هيكون عنده مشكله ان هو يجاوبني، حتى لو هيقول لك طب ارد عليك الحصه الجايه مفيش مشكله، بس اهم حاجه يكون عنده سعه الصدر ان هو يتناقش معاك ويقول لك الصح والغلط ويفهمك الصح من الغلط، ولكن بدون ما يكون فيه تردد او توتر. يعني ايه؟ يعني رحت سالت المستر سؤال، فالمستر عندي هيرد على السؤال بتاعي، بس انت مش رايح تختبره عشان عيب تختبر المدرس، انت رايح تساله عشان انت عايز تفهم وتتناقش معاه دي صح ليه ودي غلط ليه، وتبقى انت مستريح نفسيا مع المدرس. في الحاله ديت هتبقى انت الموضوع يبقى بالنسبه لك اسهل بكتير، لان انت راحتك النفسيه مع المدرس هتخلق بينك وبين الماده راحه برضه، فبالتالي مش هيبقى عندك مشكله في مذاكرتك. وكمان عندك حاجه اللي هو وقت وصولك للمدرس او للسنتر بتاعك. ما ينفعش تروح مثلا درس وانت خابط لك ساعه ونص في المواصلات، لازم يكون عندك الموضوع متوسط. يعني ايه؟ ما يبقاش انت بتتعب ساعه ونص رايح وساعه ونص جاي، طب وبعدين بحضر ساعتين درس، يعني عم بضيع كام ساعه؟ 5 ساعات، اروح انا ميت هنام. ما ينفعش الكلام ده. حاول تقرب المسافات بينك وبين المستر قد ما تقدر في المواصلات والكلام ده، علشان انت شخصيا جسديا ما تتعبش ونفسيا ما تتعبش وما تحسش الموضوع عبء عليك. انت مش رايح علشان تقدر نفسك، انت رايح عشان تستفيد. اول حاجه. تاني حاجه ده مستقبلك وراحتك، فانت لازم تكون مرتاح نفسيا وجسديا، مش مجرد ان انت رايح مشوار وجاي من مشوار وحمار راح وحمار جه وخلصت. لا، لازم يكون عندك الفكره كلها ان انت لازم جسديا تكون واقف على رجلك طول السنه، عشان ما تجيش في نص السنه وتقع من التعب من المواصلات والمشاوير والمترو والى ذلك. فبالتالي كل مطلوب منك تختار المدرس بتاعك صح بناء على بعض النقط الصغيره اللي اتكلمنا عليها. سادس حاجه طريقه المذاكره.
طريقه المذاكره او طرق المذاكره كتير، ممكن لو قعدنا نعمل لهم فيديو لوحدهم هنقعد مثلا فيديو ساعتين 3، ولكن هنختصر بعض الحاجات البسيطه. طريقتك للمذاكره لازم تكون ملمه بكل الحواس الخاصه بيك. يعني ايه؟ يعني انت راجل عندك حاسه، ممكن انت حاسه النظر، فانت بتبص في الكتاب، في حاله انك بتبص في الكتاب انت مفعل حاسه النظر. طب ما ربنا مديك لسان، وربنا بيديك ودان، وربنا مديك ايه، فانت مطلوب منك تشغل كل الملكات اللي ربنا اداها لك بحيث ان انت تقدر تستفيد اكبر استفاده من اللي انت بتعمله او المذاكره اللي انت بتذاكرها. بمعنى انا والله بحفظ كلمه مثلا، فانا هبدا احفظها عن طريق ان انا اكتبها، وانا بكتبها هرددها بلساني، فبالتالي وداني هتسمعها، فاذا انا كده بشغل اكتر من ملكه في نفس الوقت، فاقدر ان انا الم اكبر قدر من المعلومات في وقت قليل. زائد طريقتك في المذاكره لازم تكون ملائمه لشخصيتك. بمعنى طريقتك في المذاكره لو انت قاعد مثلا متعود انك تذاكر ساعه او 2، بس مش متعود انك تذاكر 5 ساعات ورا بعض، او انت متعود ان انت بتقعد نص ساعه او ساعه الا ربع بس على الكتاب، فانت مطلوب منك ان انت ما تطولش لو انت بتزهق، علشان ما تتقفلش من اول السنه. كل مطلوب منك ان انت مثلا نص ساعه، ساعه الا ربع بتقعد، وبعد كده تاخد بريك، وبعد كده ترجع تكمل مذاكره، وهكذا. في الحاله ديت انت مش هتحس بملل، وفي نفس الوقت كل اللي هيبقى مطلوب منك حاجات تاسك الصغيره بتخلصها على مدار اليوم، وبعد كده بتشوف وقت فراغك مطلوب منك فيه ايه. دول كان 6 حاجات لازم تعملهم لو انت داخل على الثانويه العامه او انت في الثانويه العامه اوريدي دلوقتي. فلو عجبك الفيديو ممكن تعمل شير لزمايلك عشان يستفيدوا زيك، وتفعل زر الجرس وتعمل لنا سبسكرايب. لو انت على الفيسبوك ممكن تعمل لنا فولو ولايك، وبرضه على التيك توك، وهسيب لك كل اللينكات الخاصه بينا في صندوق الوصف تحت. السلام عليكم.